قال سهل بن عبد الله رحمه الله: حرام على قلب أن يدخله النور وفيه شيء مما يكره الله عز وجل. وأصله في التنزيل قول الله تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. وأصله في التنزيل قوله تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. قال سفيان بن عيينة في تفسير هذه الآية: أحرمهم فهم القرآن. وقال محمد بن يوسف الفريابي: أمنع قلوبهم من التدبر في أمري. انتهى كلامه. واتفق صرف قلوبهم عن فهم القرآن الكريم لما فيها من الكبر والعنت، فوقعت العقوبة مناسبة لذنبهم. ذكره أبو الفداء ابن كثير رحمه الله في تفسيره: فإن هؤلاء لما تكبروا في قلوبهم عاقب الله عز وجل قلوبهم بعقوبة عظيمة، وهي الجهل، وموجبه ما في قلوبهم من الكبر. فمن داخل قلبه شيئا من هذه العلل كالغل والحسد والغش والكبر والحقد والضغينة، فإن الله عز وجل صارفه عن كتابه. وليس المراد بصرفه عن كتابه أن لا تكون له قدرة على حفظ القرآن الكريم، فإن الأمر كما ذكر ابن الحاج المالكي في المدخل أننا نرى كثيرا من المتكبرين يحفظون القرآن، ولكن المراد صرفهم عن الانتفاع به، فلا يكون لهم حظ من فهمه ولا حظ من العمل به. وبهذا يتأكد لك ما ذكرت سابقا من أن حيازة العلم لا تكون بالقوى الظاهرة، وإنما تكون بأحوال باطنة من آكدها طهارة قلب العبد. فإذا تطهر قلب العبد من هذه العلل وأعظمها الكبر، فإن الله عز وجل يفتح له بابا من الفهم لا يفتحه لغيره. وإذا كان قلب العبد منطويا على شيء من هذه الخباثات القبيحة، فإن الله عز وجل يحرمه النور الذي يتسع به قلبه ويهنأ به عيشه. فينبغي أن يكون هم طالب العلم أن ينور الله عز وجل قلبه بالحقائق العلمية التي تنشأ من معرفته معاني كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. وليس المقصود الفهم الظاهر منها، بل المقصود أن يجد القلب لها لذة. وإذا كان العشاق يلتذون بكلام من يعشقون ويحبون من الخلق، أو يلتذ الناس بكلام من يطربون بكلامه من الشعراء أو الخطباء أو الأدباء، فإن المقبلين على كتاب الله وكلام النبي صلى الله عليه وسلم إذا صحت قلوبهم يجدون من اللذة والنور ما لا يقارنه شيء من لذات الدنيا. ولذلك فإن العلم لا يفرح المرء به إلا في أمر واحد، وهو أنه يقرب من الله أكثر. ليس شأن العلم أن يوصلك إلى درجة في الدنيا، ولا إلى شهادة منها، ولا إلى كرسي تجلس عليه، ولكن الشأن أن يوصلك العلم إلى الله. وإنما يوصلك العلم إلى الله إذا كان قلبك صالحا له، ومن جملة صلاحيته أن تتعاهده بتطهيره من هذه النجاسات التي متى تأثلت فيه فإنك محروم من العلم. وكم من امرئ تراه غاديا رائحا جامعا إلى حلق العلم ومجالسه وكتبه، ولكنه في حقيقة أمره لا يأنس نور العلم ولا يجد لذته، لأن له حظا من قول الله تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. والذين امتلأت قلوبهم باليقين بالله وأمره إذا سمعوا هذه الآية خافوا أن يكون من أولئك الذين تصرف قلوبهم عن فهم كلام الله عز وجل ومراده. فينبغي أن يغتم طالب العلم على فوت العلم من نفسه، لا لأجل ذهاب مجلس من مجالسه ولا لتركه درسا من دروسه، ولكن الهم الأعظم الذي ينبغي أن يلحقه
إذا اكتشف أن في قلبه شيئا من الدغل لم يتمكن بعد من تطهيره، فينبغي أن يجتهد طالب العلم في تطهير باطنه وأن يتعاهده ليكون ذلك أعون شيء له على الوصول إلى العلم. ولهذا ابتدأت هذه المعاقد 20 بالإشارة إلى تطهير وعاء العلم، لأنه إذا طهر وعاء العلم صلح أن يكون العلم في هذا المحل، وإذا صار هذا الوعاء متنجسا فإنه ربما زاحمت تلك النجاسة العلم وربما أفسدته بالكلية حتى يخرج العلم من قلب العبد. ولهذا كم نرى في الناس من كان مقبلا على العلم وصار منصرفا اليوم عنه، وإن الله عز وجل أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين، وإن الله عز وجل لا يصرف عبدا أقبل عليه، ولكن الحقيقة أنه أقبل في الظاهر، وأما في الباطن فإنه في حال أخرى، فهو يلتمس العلم لأجل المفاخرة أو المباهاة أو المكاثرة أو مؤانسة خلق من الخلق نشأ معهم فصار يقبل على مجالس العلم. أما أن يكون إقباله على العلم إرادة وجه الله عز وجل فإنه لا يكون كذلك أبدا، فإن من أقبل على الله قبله، ومن التمس من الله عطاه، ومن رجى الله عز وجل وسأله أكرمه. ولذلك لا ينبغي أن تنشغلوا كثيرا بالظواهر من حضور مجالس العلم والحفظ وغير ذلك، نعم هي شيء معين، ولكن أعظم الإعانة ما بينك وبين الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لنا نورا وبصيرة في العلم والدين، وأن يجعلنا جميعا من عباده المرحومين.